مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد ديال هذا النهار. اليوم جبت لكم واحد الطريقه زوينه بزاف باش تخلصوا من السعال او الكحبه. المهم هذه الطريقه هذه زوينه بزاف. اليوم كيف ما كتعرفوا فصل الشتاء راه معروف ضروري كيجيونا هاد الامراض هادو، يا اما الكحه او الرواح او شيء من هذا القبيل هذا. اليوم جيت خصيصا هاد الطريقه هذه جبتها خصيصا للاطفال الرضع، الوليدات الصغار بصفه عامه، يا كيرضعوا يا فايتين الرضعه ماشي مشكل. الاطفال الصغار راها مزيانه بزاف، هما مساكن كيتقاسوا بزاف هاد الفتره هذه وكيعانيو ما كيبقاوش يقدروا ينعسوا بالليل، كيمرضوا بزاف وكيمرضوا حتى الامهات ديالهم معاهم. هاد الطريقه هذه زوينه بزاف وفعاله جدا ومجربه، خذوها نصيحه من عندي والله العظيم حتى زوينه بزاف هذه الطريقه هذه وغتنفعكم وغتنفع وليداتكم ان شاء الله. بالنسبه لهاد الطريقه هذه ما كنحتاجوش فيها شي حاجه كثيره ولا شي حاجه غير شكل، كنحتاجو فقط مكون اللي هو بسيط ومتواجد في اي بيت مغربيه، متواجد في جميع الديور، اللي هو الزيت البلدي، زيت الزيتون الحره الطبيعيه كيف ما كتشوفوا عندي هنا. وغنحتاجوا واحد الفوطه وواحد السخان ديال الضوء. بالنسبه اللي ما عندوش السخان ديال الضوء بامكانه يسخن يديه غير على البوطاغاز ماشي مشكل، هذا غنحتاجوه باش نسخن يديا. انا غنوريكم الطريقه كيفاش. كناخذوا الزيت بحال ما هكا وكندهنوا يدينا مزيان بالزيت كيف ما كتشوفوا، وكنسخنوا يدينا في السخان، وكنسخنوا يدينا مزيان هكا على السخان او البوطاغاز او اي حاجه عندنا ممكن نسخنوا عليها يدينا بحال هكا. كنسخن يديا مزيان حتى كتبقى تضرني شويه ديك السخانه بزاف في يدي، وكنمشي كندلك بها الظهر والصدر ديال ولدي او بنتي كيف ما كندلك يعني الظهر بحال هكا. بحال هكا نجرب لكم على هاد الفوطه باش بحال هكا الصدر والظهر، ماساج عادي للظهر والصدر، اي ماساج عادي. كنكرروا هاد الطريقه هذه، كنزيدوا عاود ناخذوا الزيت ونسخنوا يدينا، كنبقاو ندلكوا في الظهر ديال ولدنا او بنتنا والصدر ديالهم مزيان، كنمرروا ليهم الزيت على الصدر ديالهم كامل والظهر ديالهم مزيان. كنديروا الزيت بزاف ديال المرات، شي 3 حتى 4 ديال المرات في الظهر والصدر مزيان. داك الساعات كناخذوا واحد الفوطه، كناخذوا الفوطه بحال ما كتشوفوا عندي هنا، كنسخنوها حتى هي مزيان حتى كتاخذ السخونيه الكافيه حتى كتسخن مزيان. كنسخنوها مزيان كيف ما كتشوفوا هنا. انا دابا غير كنوريكم. كنسخنوها مزيان وكناخذوها كنديروها على الصدر ديال ولدنا او بنتنا من التحت، يعني من تحت الحوايج كنديروها على الصدر ديال وليداتنا، وكنهبطوا لهم حوايجهم الفوقانيين عليها وكنغطيوهم مزيان وكينعسوا وليداتنا مرتاحين. بهذه الطريقه هذه غادي تقدروا تخلصوا من الكحه ديال وليداتكم الصغار اللي كيباتوا مساكن معذبين معاها. هاد الليله هذه اللي غديري فيها هاد الوصفه هذه ولدك غينعس مزيان وغيرتاح من الكحه وما غيعذبكش وما غيتعذبش حتى هو. سيداتي هاد الوصفه هذه راها مزيانه بزاف ومجربه عندي وجربوها وردوا عليا الخبر. كنتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم وتجربوا هاد الطريقه، وما تنساوش ديروا لي لايك لهذا الفيديو وتشاركوا مع احبابكم وصحابكم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله.